Man, I've been fearless, I let her feel this, you know I spit it okay. ومرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ زي ما عودناكم انا ومؤمن المشهور، في عنا مغامرة جديدة كل يوم. اتفقت انا ومؤمن نطلع اليوم نشوف الثلج بالاردن بعد ما مر عليه اكثر من يومين، نشوف شو الناس لعبت، شو سوت، كيف الثلج بالاردن. فالمشكلة مش هون، المشكلة طلعت انا ومؤمن وللاسف مؤمن راح. شوفوا مؤمن وينه. مؤمن راح ينام، فهو انا مش عارف اعمل فيه مقلب، اسوي فيه اي اشي، او يصحى، بعدني مش عارف. فشو رايكم انا وياكم نصحيه؟ خلينا نطلع نشوف الثلج شو صار فيه. مؤمن، يا مؤمن، قوم يا مؤمن، تعال شوف الثلج كيف صار فيه بالاردن. يلا وينك؟ تعال اطلع خلينا نشوف هناك الثلج. هاي مليان. متابعين بيستنوا فيك. طلعنا انا وياه نشوف الثلج، راح ينام. ها نلقي نظرة. وهي شوارع عمان. طلع الثلج. نشوف شوارع عمان وكيف الثلج بالاردن، احنا ومؤمن نطلع نمشي شوي هيك بهالشوارع، نشوف كيف الثلج صار بعد يومين كاملات من ثلجة عمان الحلوة. شوفوا هنا مليانة عمان ثلج المرة هاي. طلعوا. يا صباح الخير، يا صباح الورد، يا ناخذ جولة بعمان بالثلج. يلا جاهز يا مؤمن؟ جاهز. ناخذ نشوف الثلج بعد يومين شو صار فيه؟ يلا، وهسه في عندنا جولة احنا ومؤمن بشوارع عمان، نشوف كيف الثلج صار فيه. يلا يا مؤمن. هيك شارع مكة، ثلج شارع مكة. طلع يا مؤمن، طلع هون الثلج. شوف هون، هذا بده كم اليوم عشان يروح، بده يومين او ثلاثة بجوز. بتعرف؟ لازم كم يوم ولا 4 يوم. طلع طلع مكسر، طلع مكسر هون. طلع مقبرة كمان. طلع هون أكثر من هناك. أتوقع بده يومين، يومين وشوي تيروح على الثلج. بس هون أكثر من هناك كمان. طلع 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 هناك، طلع هناك. معبى معبى تعبى. تعال نشوف الناس كيف كانت تلعب في الثلج. طلع هون. ايوه هي السيارات كمان. مليان. مليان. ما شلت هون. هون مع أكثر، هون أكثر من هناك. مليان مليان ثلج. هون شوارع عمان. هاي كمان هون جوا، هون جسر كمان. طلع. هون. شوف شوف هون. هاي هاي هناك. طلع هون. معبى. هاي هون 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 كمان هون. يلا فرجينا فرجينا وين؟ أنا بشوف أكثر منك يا بابا. هاي كمان، هاي كمان، هاي كمان. أوه. كمان هون يا بابا معبى. طلع هون أكثر صح؟ والله. هون كمان، هون هاي ثلج. هاي ثلج هون. وهون ثلج كمان. طلع يا مؤمن طلع. هون أحلى. هاي نظيف هون. هاي وصلنا أم أذينة، مؤمن بده يجننا بهالثلج لأنه الثلج له لحاله. ما تروحش اليوم. شو بتسوي؟ ناخذ هاي معاي. شو بتسوي؟